السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، هانيين ومتهنين يا ربي. مرحبا بكم في قناتي ومرحبا بيا عندكم. نصلي ونسلموا ونباركوا على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. عندي مده ما شاركتش معكم المشتريات، والله هضرنا في بيت الخزين لطلب بعض الاخوات، حبيت نلبي الطلب تاعهم. كاين بزاف اللي قصدتني في حوايج، مثلا هنا هضرت من قبل وقلت لكم في تقسيم شهرية 3 ملايين عندك 300 دجاج تشريها في اول الشهر. بسم الله. شوفوا انا هنا يعني غسلت ومن بعد قلت والله نصور فيديو مع البنات. هنا شريت cuisses ب100,000، قلت له اعطيني cuisses ب100، جاوني كيما هكا 6، يعني 3 نصوص تاع دجاج. هذه عادوا يبيعوا فيها القحقوح والشطوب. شوفوا تسمى ما يعني مش عفسه، انا نحب نشري cuisses صافي، لكن معليش حتى هذو ينتكلوا. هنا بسم الله ما شاء الله، شوفوا ال quantité اللي جاتني هكذا، وتبقى على عدد يعني افراد العائلة، كل واحد والراتب تاعو. كاين اللي يحب ياكل لحم، كاين اللي يحب ياكل حوت، كاين اللي يحب ياكل مرقاز، كاين اللي يحب ياكل سكالوبر، كل واحد كيفاش يحب ياكل. انا يعني هذه بعض الاقتراحات. انا 300 تاعي شريتها دجاج، مرة نشري شوي les abats، مرة نشري كبده، مرة يعني الانسان كل مرة ينوع. المرة هذه حبيت نشري كيما هكا دجاج صافي. شوفوا بسم الله، هذه الدجاجة ب100، هذه الدجاجة 99,000، دجاجه جاتني 99 ودجاجه جاتني ب93، الله اعلم. المهم شريتهم مع بعضاهم، وهذو جاوني ب94,000، قلت له اعطيني ب100، جاوني ب94,000. هذه هي. شوفوا بسم الله ما شاء الله هكا. الزوج قال لي علاه شريتي الواجد، لو كان راني جبت لك المذبوح. قلت له حبيت نقضي فرد مرة، قضيت هكذا. شوفوا ما شاء الله، هذو يعني يشدوا ما شاء الله، يعني مش شرط كل يوم تاكلوا اللحم، وكل قدير ومقدور، وكاين اللي عنده كاين اللي ما عندوش، كاين اللي يسقد اموره، كاين اللي عنده امور اخرى يعني يدير فيها. هذه هي يعني كل انسان يتصرف في الشهرية تاعو كما يحب. انا هذه يعني لو كان شريت سكالوب، شوفوا لو كان شريت cuisses، شوفوا قدماش كنت شريت سكالوب، راكو على بالكم قدماه. هنا حبيت نفيد من السكالوب، وحبيت نفيد من ال carcasse، من ال cuisses وكل شيء. هذه هي مشترياتي في الدجاج، حبيت نشاركها معكم. بالنسبة للاخت اللي بعثت لي قالت لي حكي لنا على واش ديروا في عيد الاضحى، واش لازم نخبي. كما شاركتكم من قبل، انا درت حصاله عيد الاضحى، درت حصاله عيد الاضحى يعني تاع الكبش، درتها ب500,000، 500 كل شهر. وقلت لكم اكيد اللي بقى من بعد الزوج يتصرف فيه. تسمى انا اللي عليا نديرو هو تسمى كان يعطيني 3 ملايين فقط، ومن بعد عاد يعطيني 3 ملايين ونص، النص هذاك نلوحو في السقاطه نتاع كبش عيد الاضحى. وكنا هضرنا من قبل على حصاله ملابس العيد، وكنا هضرنا على كرتونة رمضان، وهضرنا على كرتونة عيد الاضحى. كرتونة عيد الاضحى واش قلنا عليها؟ قلنا عندك مواد التنظيف، عندك الفرامج اللي يحب يستهلك الفرامج، عندك مايونيز، عندك الطراشن، عندك المطارق تاع الشوا، عندك الشوايه، عندك الفحم، عندك كيما هذو المواد التنظيف نستهلكوها بزاف، كيما غريزيل، الغريزيل يطرد الحشرات، كيما امير، كيما الفليطوكس، كيما الساشيه تاع عزكم الله تاع la poubelle الكبار، كيما الساشيه تاع اللحم، كيما واش قلنا. هذه هي تما القضية نتاع رمضان، باذن الله نشاركها معكم. درك انا يعني نفرز القضية تاعي تاع هذا الشهر باذن الله. هاني قضيت اللحوم، ومن بعد نبدا نعطي لكم كرتون رمضان والقضية نتاعي تاع الشهر باذن الله. ودرك نغسل الدجاج تاعي ونعاود نولي لكم. هي البنات بعد ما غسلت الدجاج تاعي مليح بالملح والخل، نظفته مليح، شوطته، غسلته مليح، قطرته، وهنا قسمته في les sachets. هنا البنات كل وحده تقسم على عدد افراد العائلة تاعها ولا واش تحب تاكل. تحبي تاكلي نص دجاجه، تحبي تاكلي ربع، تحبي تاكلي morceau واحد. صدقوني كاينين عائلات يطيبوا بنص فخذ، نص فخذ فقط. هنا درت فخذ. وقحقوح، درت فخذ وشطوب، درت فخذ وجناح، درت تما كيفاه قسمتها كيما هكا. هنا صدر، تحبي ديري شاورما، تحبي ديري كفته، تحبي ديري في الشوربه، يعني الشيء اللي حبيتي ديريه ديريه. السكالوب حست هكذا نص نص هكذا. هنا قلت لكم ال cuisse قسمتها كيما هكا. هنا الجناحتين، وعندي جناحتين في الثلاجة درتهم، تسمى احنا عندنا 6 اجنحة. هنا هذه هي التقسيم تاعي تاع الدجاج. ان شاء الله يا ربي تكون يعني افدتكم ولو بالقليل. ديروا حسابكم، يعني راه جاي العيد الكبير، ما تكثروش من اللحوم بزاف. كاين ثاني اللي سقساوني على السقاطه نتاع عيد الاضحى، باذن الله الفيديو القادم حندير لكم سقاطه العيد، لانه لازم درك الزوج يجبد الدراهم باش يشارك في اضحية العيد. حنديرو كما العام اللي فات باذن الله، الا كتبت يا ربي، ان شاء الله ربي يكتبها، وان شاء الله ربي يلحقكم كامل كامل. تهلاو البنات، ديروا السقاطه. اللي ما لحقش السنة ان شاء الله يا ربي يلحق العام الجاي، اللي ما لحقش يكسي وليداته ان شاء الله يا ربي يتبع معانا فقط التدبيرات. ديروا مشروع في البيت البنات، ديروا اي حاجة دخلوا منها الرزق ان شاء الله يا ربي، ربي يرزقكم من اوسع الابواب يا رب. بسم الله ما شاء الله. كانت هذه التقسيمه تاعي. هنا عندي 15 morceau، 15، نتوما تقولوا شهر، كيفاه تقولي 15؟ للعلم نحنا ناكلوا البقوليات، ناكلوا مثلا روز بال thon، دركا جا سخن الحال نديروا تشكتشوكه. شوفوا ثاني فرق الاسعار، اما الفا 300 تجيب اكثر من هكذا. هنا الكيلو تاع الدجاج راهو 36000، والكيلو تاع ال cuisse شريته ب 24000. تسمى كيلو تاع cuisse جاوني 6، يعني 3 نصوص، جاوني 3 بسوم 96000 نظن. المهم قلت له عطيني ب100. وهنا هذو زوج دجاجات، ثاني قلت له ما تفوتليش 100، اعطاني دجاجه. انا قلت لكم قبيلة ال prix ما باش ما ننساش، وتسمى هذا 300 شوية صرف مازال. هذه هي البنات الصرف هذا كما قلنا قبل، تحبي ديري التحديات ديريه به. هذه هي، ان شاء الله يا ربي يكون الفيديو تاع اليوم نال اعجابكم، ما نطولش عليكم، وانتظرونا في الفيديو القادم تاع سقاط عيد الاضحى. ما تنساوش البنات ما تبخلوناش بال j'aime وتعليق، وبارك الله فيكم. مع السلامة. ما تنساوش تحكيوا على القناة لحبابكم. مع السلامة.